انا هاد الرائدة غتحمقني هاد العام مع ولادي. هاد الكتاب هذا ديال المدرسة الرائدة ديال الفرنسيه، الثمن ديالو 4 درهم فاصلة 05، لا غلا على مسكين، ثمن جد جد مناسب. الجودة ديال الكتاب رائعة من داك الشرفيع، ما عندي ما نقول. ولكن واش في اخباركم بان هاد الكتاب هذا تقام عليا انا باكثر من 200 درهم؟ كل مرة كنهبط حتى للمدينة كنقلب عليه ما كنلقاش، كنرجع كنعاود نديماري وكنهبط حتى للمدينة ما كنلقاش وكنرجع. وحتى الناس اللي ساكنين في المدينة ما كيلقاوش في هذه المكتبة، وكيشدوا الطاكسي يمشيو لمكتبه اخرى ما يلقاوش، يشدوا الطاكسي يمشيو لمكتبه اخرى ما كيلقاوش. او كتاب ديال 4 درهم ولا كيتقام علينا 100 درهم و200 درهم. اش هاد العبث هذا؟ واش هاد الوزارة النهار اللي دفعت ال marché للمكتبات ما عطاتهمش الاحصائيات؟ واش هاد الوزارة ما عندهاش احصائيات ديال التلاميذ اللي عندهم مدرسه رائده، كل جهة شحال فيها من تلميذ وكل مدينة شحال فيها من تلميذ، ويوفروا العدد الكافي ديال التلاميذ؟ القراية بدات، ولادنا من الصباح حنا كنقلبوا لهم، من الاول العام حنا كنقلبوا لهم على الكتوبه بزز باش لقيناهم. راه عيب وعار وحشومه هادشي. اما وفروا العدد الكافي ديال الكتوبه للتلاميذ في الوقت المناسب باش يبداو وليداتنا الدروس في الوقت، او لا عطيوهم لهم كما كنتو كديروا داك العام. ما فهمتش انا علاش داك العام عطيتهم الكتوبه وهذا العام سيروا شريوهم. اي ماشي مشكل، نمشيو نشريوهم، راه كما قلت لك الغلا على مسكين، ولكن وفروا لنا الكتوبه، وفروهم في المكتبات. نمشي للمكتبه نشري الكتوبه كاملين ونجي في حالي، ما نبقاش غاده جاية غاده جاية خاسر عليا انا اكثر من 200 درهم باش نشري كتاب ديال 4 دراهم.